هو نايم، انت سويتي؟ اخذت المسدس؟ اخذت المسدس اول مرة بغرفه النوم. رحتي سحبتي طلقه بغرفه غرفة النوم. النوم. زين. رجعتي لي هنا؟ رجعت قلت ما اقتلها. رجعتي المسدس لمكانه؟ ايه رجعت، ايه هيجي. خليتي زين. بدون صوت بدون حس. اي. وهم راحت الحوش ورجعت، هم طلعت، هم فوت الغرفة شوف هم هاي نايمة، وذكرت يعني الخيانة مالته. خيانة ومخدرات ويضربني ويجي. اي. هم رجعتي اخذت المسدس. هيجي بدون حس بدون صوت هيجي، قلت هسه اضربها هيجي يصير يعني بيدني. اي. إيه. ثبتيها على ثبتها على بين رجليك؟ اصابع رجليني. اي. اي هيجي. ضربتي. هذا نفس المجني عليه؟ لا. نعم. لا. هذا رجلها، هذا هي. ها. هذا انت ماخذه سيلفي يعني ويا جثة نعم. زوجك؟ نعم. انت؟ نعم.